أعزائي المشاهدين، سامحوني باش نعاود الفيديو. قال لك شو ناقص البنشقانة. ارتحنا من محمد بن عمار، جانا هيكل علي. ارتحنا من هيكل علي، جانا حمصتوري. ارتحنا من حمصتوري، جانا شمس الدين. باش يا ولدي مريم الدباغ وش لازم نحبوهم، مش يظهروا ولا على اليوتيوب لا على اي حتى موقع تواصل اجتماعي اخر. يا ولدي ما عادش توريهم لنا شلة مريم الدباغ، ما عادش توريهم لا هي لا شلة. انا ما زلت نشوفها هي والا اي واحد من شلتها، والا ما زلت نشوفهم على اليوتيوب ولا على اي موقع تواصل اجتماعي اخر، نشكي بهم ولا نبلوكيهم، نبعثهم وراء القمر. انا نبعث وكان عندهم رد خلي يعملوه، ما صيرش قابل بيه رد. اما ولا مانيش مهتم بهم الجمله، لا هي لا شلتها. باش نقول لكم يا مريم الدباغ، ابعدينا انت وشلتك، يعني نمشي نشكي بكم. هكا شلتك هذاكم، معناتها شلتك هذاكم، بري بعدي بري بعدي برا، عملوا application وحدكم، قعدوا.